لابسه. لا، ما لابساش يا حبيبتي، ستري اختي، الله يجازيك بخير، لبسي شي حاجه، راه هنا عريان عندك. انا ماني عريانه، انا لابسه. على الاقل احتراما جري شي حاجه، جري شي مانطه، ستري راسك. هكا استر راسي كمان. انا بنت مسيحية حبيبي، ما بدك تلعب معي ما تفوت لعندي، ما بدي هالقد. ستري روحك من هنا شي ما بدي. حاجه. انا مبسوطة هيك حبيبي، بدك تلعب اهلا وسهلا، على عيني لا، ما وراسي. نلعبش انايا، انت عندك هنايا، لا لا. ايه okay، مثل براحتك براحتك براحتك. لا لا، اسمحي لي يا اختي، او استري روحك الله يرحم لك والديك، حنا هنايا مشاكل هادو، حنا هنايا، الله يرضي عليك اختي، لا الله الحمد لله. كتصلي شوية ولا والو؟ واش نكذب عليك، الله يعفو صافي. قاطعه. الله يهدينا. امين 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 امين. هاد السيدة اللي بغيتي تتزوج بها اخويا، قبل ما ندوزو على السيده، خدامه اخويا بعدا؟ كاين خدمة؟ انا الخدمه. اش خدام؟ خدام في طباخ، كان خدام في الكوزينه. كوزينه، اش كطبخ؟ وكنطيب القلوب، كلشي كنطيبو. واش كطبخ طبخ اسباني ولا؟ اسباني اسباني. مزيان. الدار كاينه بعدا؟ الامور كاينه؟ الدار ديالي كاينه في المغرب. لا، تما كاري اسباني؟ هنا كان. مزيان، الله يسر لك الامور. واخا، هاد السيدة اللي بغيت تزوج بها، شحال بغيتي يكون في عمرها ما بينه وبين؟ واش غنقول لك، تكون من 20 للفوق، عندك من 20 تكون حتى ل 25، فتنا ل 25 شوية بزاف. من 20 ل 25 عام، ولا كانت مطلقه؟ لا. بغيتيها عازبه؟ اييه. انت عازب؟ اييه، عازب. وقول لي المواصفات ديال هذه العازبه اللي بغيتيها، كيفاش بغيتيها؟ تي منين غنبدا كنستفق، هو غير تكون بنت الناس وصافي. بنت الناس، خلي بنت الناس، نهضروا على يعني الشكل. الشكل ديالها عادي. واش بغيتيها محجبه، ما بغيتيهاش محجبه، بغيتيها عاديه، بغيتيها طويله، بغيتيها قصيره، بغيتيها؟ قلت الا كانت محجبة مزيان، ولكن ما كانتش محجبة داكشي الحرية ديالها، الحرية الشخصيه، ما تقدرش تبزز على شي واحد دير ليه الحجاب، غير تكون بنت الناس وصافي، تكون معقولة وصافي. وهاد السيدة اللي بغيتي تتزوج بها، واش الا كانت في المغرب ماشي مشكل؟ عادي، ما كاينش مشكل، تكون غير بنت الناس. واخا، السي ولد الناس، السي شرف عنده 24 سنه، ساكن في اسبانيا في سيفيا، الجنسية الاسبانيه، ما عنده حتى شي بليه، خدام على راسو، عنده السكن ديالو، بغى غير شي بنت الناس من 20 عام ل 25 عام، تكون عازبه هي بحالو، عمرها ما تزوجت، تكون فين ما كانت تكون غير بنت الناس ومعقوله. اللي في هذه المواصفات، عازبه ما عمرها ما تزوجت، بنت الناس، تكون فين ما كان. حتى فين كاسي؟ ها هو مشى. ها هو، يلا يلا، هو دابا هادو ما يهربوش لك الفريخ. يلا دابا انت دابا هذا ما يهرب لكش الفريخ دابا. دابا حنا يلا تنهضروا تنتكلموا. دابا اش نديروا دابا؟ حنا اش نديروا؟ مرحبا، علاش لا، ما طلعنا عندك المتبعين ديالك، تحية لك. اسمك الله. محمد. ها؟ محمد محمد. محمد، شحال في عمرك؟ 34. محمد 34 عام، في ساكنة محمد؟ قرسيف، المغرب. الله اكبر، تحية الناس ديال قرسيف. الله يحفظك. تحية الناس ديال قرسيف. مرحبا. الناس ديال الخير والناس ديال الكرم والناس ديال الجود والناس ديال السخاء والعطاء. مرحبا، من حيت انا غير مقيم هنا في مدينة قرسيف، الاصل نتاعي تازي صنهاجي، صنهاجة. انت الصنهاجي؟ صنهاجي. انت كتغني السواكن ولا؟ ندير الطقطوقة الجبلية والخياطة. ما كتغني السواكن انت؟ شي كتغني بركة. السواكن؟ بالعراس بالعراس ضروري. شي بركة، شي بركة نسمع. سمو بغيت. اللي درتي. ومالي مالي والليلة مباركة مسعودة، دا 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 دا، واحضر فيها سي الفقيه خونا، وعاري عليك عايشة ولا لا عيشة وعيشة يا صنهاجية، دي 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 دي. ايوا شوية منا وشوية منا. شنو دي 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 دي؟ نعم. شنو دي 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 دي؟ dédicace. لا، قلتي حضر فيها جلاله دي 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 دي. واه، هادي دي دي دي. شنو ديك دي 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 دي؟ كتشد بها الميزان ولا؟ بزاف. فيها بزاف نويطات ديال الفقيه. كتشد بها الميزان. ضروري. سي محمد، تبارك الله عليك، راك منور. الله يبارك فيك ديال الفقيه، الله يحفظك. سي محمد، 34 عام، ساكن في قرسيف. اش كدير اخويا في قرسيف؟ كنخدموا الخياطة وكنخدموا عريسات، ايوا شوية هاك شوية هاك. دابا انت حاليا في المحل ديال الخياطه؟ اييه. الله يسهل عليك، الله يوفقك للخير. يحفظك، مرحبا. الله، ندور شوية الحركه. ايوا دابا المشترك عارف، شوية هاك شوية هاك، الصيف اللي كتكون لعبه، دابا ما لعبه. ولكن كاين البركه. جميع الصناع التقليديين كيكون عندهم داكشي موسم ديالو. الصناعة التقليدية عندها موسم و اغنيات العراس كذلك عندها موسم، كنمشيو مع الوقت. الله يسر لك الامور، الله يوفقكم للخير. الله ينورك، بارك الله فيك. انتم اللي تستاهلوا الدعم، كت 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 يعني كتقاتلوا، عينيكم كتعيوهم باش تخليو الناس يلبسوا لباس زوين وكيشوفوا الناس وكيعجبوهم، يعني انتم كتستاهلوا منا كل التقدير. شكرا السي فقيه، وغادي تسمح لي، ها؟ غادي تسمح لي بزاف، انا طلعت عندك والله كتعجبني وكنتابعك وراك شايف هذا الشيء، mais هي واحد القضيه، راني متزوج وعندي ثلاثة البنيتات، وطلع لي الزهر ديالي وطلعت معاك. تحية ليك وكنتمنى تسمح لي، هادشي اللي نقول لك، والله ما بغيت نكذب عليك، الا باغي نقول لك الصراحه. نهار كبير هذا طلعنا معاك، وتحية لك الفقيه. ومن هذا المنبر عندي اغنية على الفقيه زوينة غادي نحطها، يمكن ما تابعنيش ياك سي الفقيه، اسمح لي اشوف فيه، والله ما بغيت تنود ونخليها طايره لك. تحية لك سي فقيه واحتراماتي. الله يكبر. توافق لي على الاغنية نديرها ولا ما نديرهاش؟ ديرها ديرها. راه باش نكون ان شاء الله انا اول واحد يسينيالك. لا، انا غنديرها زوينه، راه مأدبة وماشي ما غاديش قضية ديال العنصرية ولا حيدها عليك، شي حاجة زوينة. الا بغيت تتزوج طلع للفقيه، ما هنا مدونة اللي درتو لينا حكام في يد الله ماشي في يد العيب، وراك ما عارف. عطينا شي مقطع منها دابا. قلت لها ما هنا مدونة اللي درتو لينا. لا لا، لحنها. والله الا كاين اللحن، انا نعطيك اول كاسيطه ديالي في الكاسيت، شوف. لا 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 لا، انا بغيت هذه ديال أول الفقيه، بغيت هذه كاسيت. ديال الفقيه، انا بغيت هذه ديال الفقيه. كنقول لها ما هنا مدونة اللي درتو لينا، 100 وحده تدور، وحده لقات الراجل 99 يدورو. سمعني نوصك يا الاخ، سمعني نوصك يا الاخت، ولا بغيت تزوج طلع على الفقيه، واللي هرب للزواج هرب للطاعة، لا ديروا حقوق المدونة فينا. واللي طلع كذب على الفقيه قال لي انا ما مزوج زوجني. لا، ما خصوش يكذب، اللي طلع خصو انا والله الا قلت لك لا، ولكن ما سولتنيش، قلت لي تبارك الله عليك، سلمت عليك، سلمت عليا، قلت لي باغي تزوج، قلت لك غير باش نتفاهموا صافي. اسمح لي كنعتذر. تحية لك من قرسيف، تحية للجمهور ديالك، تحية للناس الزوينين، صافي تبارك الله عليك. الله يكبر بك، الله يكبر بك، الله يكبر بك، الله يكبر بك. من هذا المنبر الى تحية السي الفقيه عافاك، شوف لي شي واحد اخر الله يسهل عليك. هاد السيد هذا. طلع اخويا، مرحبا سي حكيم، تحياتي. كي داير ابو ادريس؟ مزيان؟ كلشي بخير؟ انا ما سميتيش دريس، انت اللي سميتك دريس. سي حكيم، واش مهتم بالاخت سلمى؟ ان شاء الله، علاش لا. قول لي، خدام، كاين الدار، كاين الطوموبيل، كاين المسائل، مضبوط الامور؟ كلشي كاين. يعني هاد السيدة ما غتعذبها، ما تمحنها، ما تكرفصها، ما تشربها المرار؟ لا والو، علاش غادي نعذبها؟ يعني الا قول كانت هي لها مزيانه. قول لها الو، السلام عليكم. الو، السلام عليكم. عليكم السلام. كي دايرة اختي سلمى؟ لاباس؟ الله ربي يخليك، وانت؟ مزيان، لاباس الحمد لله، الله يخطيك. اش كتعاودي؟ الحمد لله، ربي يخليك. قول لي، كتصلي شويه؟ الحمد لله. وتقدري ديري الفولار من بعد؟ اه. يعني تحجبي مزيان، ماشي؟ اه. حداش قاريه؟ التاسعة. تاسعة، علاش ما كملتيش؟ Quatrième. علاش ما كملتيش؟ شي ظروف وصافي. اه، ايوا صافي، ماشي مشكل. انت حداش قاري اخويا؟ انا cinquième، mais انا كملت قرايتي هنا شويه. الله يسر لك الامور. امين، الله يحفظك. وشنو الشروط ديالك اخويا باش السيدة تسمع؟ المراة ديال الاولاد، ديال الدار وصافي، ما تقولي لا خدمة ني خدمة لا والو، فهمتيني؟ يعني دير وليداتها وتعيش مستقره، ما عندهاش المشكل. اش بان لك؟ عندك شي معارضه؟ نعم؟ ما بغيتش. ما بغيتيش تريحي في الدار؟ لا، ماشي ما بغيتش نريح في الدار، انا ما عنديش مشكل ندير السليف ونجلس في الدار نقابل داري ونقابل راجلي وولادي، ولكن ما عجبنيش بزاف. علاش؟ واش ما عجبكش الشكل ولا ما عجبكش كلامه ولا ما فهمتش؟ ما عجبتنيش الطريقة ديال علاش ما كملتيش وشنو السبب. عادي، راه كيسولك، راه عادي، اسئلة عادي. راه حيت دابا انت خصك تسولي، عادي هادشي راه. حيت دابا ما كاينش شي بنت اللي كتوقف حتى التاسع. يعني انت عندك normalement 21 عام، يعني c'est bizarre انك تقراي حتى التاسع، يعني اكيد غتكون شي حاجه، شي ظروف يعني اللي هي قاصحه. اه. فهمتيني؟ ما كملتش، يعني ماشي. صافي. عادي. يعني ما عادي، ما فاتش شي حاجه. تعارف راه حنا اش كتقراي، سولتك اش كتقراي، علاش تحبستي، عادي، هاد امور عاديه، لان عادي كيسول. حيت ما كاينش شي بنت، يعني pour l'instant ما كاينش شي بنت اللي ما كتكملش، يعني مادام ما كملتش الا وراه شي حاجة كاينه، فهمتيني؟ داكشي علاش انا سولتك، يعني normal، وإلا جاتك شي هاد الاسئلة جاتك في جنبك، يعني عادي يعني. صافي. اش بالك اختي؟ صافي، نتوكل على الله. ولكن ما قلتيش لي شروطك انتيا، شنو الشروط ديالك؟ الشروط ديالي ما عنديش مشكل، غير تهلا فيا وصافي، يتهلا فيا وصافي. معناها يتهلا فيك، خصنا نعرفوا يتهلا فيك شنو هي. يعني يتهلا فيا، يهتم بيا، يبغيني. انت انا مادام طلعت عندك، انا مادام انت واش غتبغيها ولا ما غتبغيهاش؟ مادام عجبتني الا وراه غنبغيها، فهمتيني؟ حيت كيكون في الاول الاعجاب، من بعد عاد كيجي البغو. مادام عجبتني الا وراه غنبغيها، كيبقى ديك الساعة هي طريقه الافعال ديالها كيفاش دايره، الهضره، التعامل. وانت حيت الكرة ديال وانت ال caractère ديالك كي داير؟ معصب، حنين، ظريف، مزعتر، كي داير ال caractère ديالك؟ السي الفقيه، عافاك شوف لي شي واحد اخر، الله يسهل عليك. صافي، خليها على راحتها السي الفقيه. على مال وادي. انا دابا طلبتك السي الفقيه. هي الهضرة بحال اللي هضرت معاها شوية قاصح، هي بحال اللي ما عجبهاش الحال، فهمتيني؟ هي بحال اللي خصها ما فهمت، فهمتيني؟ حيت راه هادشي اللي كاين بنت الناس، يعني normal، عادي، اسئلة عاديه، ماشي زعما. انا بان لي بعدا راجل معقول، ما فهمتش السيد ما ناقصو حتى حاجه، مالك؟ شنو ضرك؟ وهي شنو ما عجبكش في الهضرة؟ دابا دارت واحد الدوره. شي واحد. لا، هي حداها شي واحد، هي راه حداها شي، حداها شي وحده. هي راه ملي طلعت معايا. هي اختي كتقرا. هي وهذيك اختك راه هي اللي دارت كلشي. ما درتي. لا، شوف دابا سي فقيه يقول لها شنو دابا انت سلمى شنو ما عجبتكش في الهضرة ديالي؟ اشنو اللي ما عجبكش في هذا السيد؟ قولي لي نيشان. لا، هي دابا هضرت، انا ماشي انا اللي ما عجبتهاش الهضرة ديالي، ما عجباتهاش. لا، اشنو هو اللي ما عجبكش في الهضرة ديالو؟ شنو ما عجبك؟ ما عجبتينيش. ايوا صافي، يعني صافي هادشي. لكن الاختيار. السي الفقي، دابا هي راه عندها الاراء بزاف تماك، ماشي فهمتيني؟ دابا هي ماشي بوحدها اللي كتقرر، فهمتيني؟ لا، كنقرر بوحدي، ما كاين حتى شي واحد. اختي حدايا وشي غتعرف حسن مني. ولكن درتي واحد الدورة بحال هكا، انا عرفت. ضحكت السي الفقي، انا السي الفقي ضحكت، دورت وجهي وضحكت. انا كنضحك هكا عادي، يعني كندور وجهي ولكن هذا تبارك الله راجل، تبارك الله زين. انا كون كنت مرة كنت زوجته. تبارك الله زين، غزال، منور بدارو، طوموبيلته، بحياته. علاش مالوش خاصو هذا؟ اش خاصو؟ اش ناقصو؟ لا، شوف السي الفقي، ما تبززش عليها عاوتاني، يعني راه ما داك الشيء. بززش عليها، ولكن حيت هي قالت لي انا بغيتو شوية ما بقيتش بغيتو. واش هاد انا في الهضرة؟ وعادي، راه مازال صغيره، ما تديش عليها. يعني راه شحال عندك؟ شحال في عمرك؟ 20 ولا شحال؟ 21. 21، عادي السي الفقي، يعني normal 21، راه مازال هي اصلا ما عارفه شنو باغية، فهمتيني؟ احنا ولينا في الكلاشات ديال دومبيك. لا والله ما كاين شي كلاشات السي الفقي، والله ما كاين شي كلاشات. mais البنت 20 عام راه c'est normal انها غتقول لك دابا شوية غتقلب عليك، شوية تقول لك سمح لي شويه، هادشي عادي. عندها الاضطرابات الجويه. عادي، البنت 21، 20، هادشي عادي، يعني ما لا، ربما ال feeling ما كاينش، ال feeling ما كاينش وصح. ولا ال feeling ما كاينش ولا ما كاينش ال feeling، ال feeling ما داش ياك، ال feeling اللي ما كاينش. الا ها؟ feeling. ال feeling. ال feeling زعما واش دازت داك بحال ملي كتبغي تطبع. البلوتوث ما شعلش. البلوتوث بحال اللي ملي كتجي تطبع شي دلاحه. اي. بحال ملي كتجي تطبع شي دلاحه، واش طبعات ولا ما طبعاتش؟ قول لي البلوتوث وصافي، البلوتوث. نخليوها في البلوتوث السير، نخليوها في لا. البلوتوث. البلوتوث احسن. البلوتوث ما شعلش. بارك الله عليك يا حكيم. الله يطول لي عمرك السير، بقى عليه. الله يسلمك، الله شكرا. يسلمك خويا حكيم، تحياتي خويا. سمعني الشريف، سمعني نقول لك واحد الهضرة، فهمتيني؟ انا ما غنوضش نخدم. هاي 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 هاي. دابا غتقصدي مال. وصافي كون هاني، صافي ما ديرش اصاحبي. اما دير لي. دير بخير. الله يكبر بك بخير. مزيان. واش بغيتي هاد السيده؟ هي بغيتها، ولكن انا راه عندي بنيات، انا راه. والله يصلحها، ماشي مشكل، حتى هي عندها جوج. انا راني اب عازب تم. اختي اكرام، واكرام واكرام. انا خويا. عمري 29 سنه. السلام عليكم اخويا، ça va مزيان؟ راني صحيح. الله ينورك اخويا، الله يكبر. انت بخير؟ الحمد لله اخويا، الله يحفظك، الحمد لله. والمهم لا بان لك مرحبا. فين كتسكن؟ انا كنسكن في سيدي بنور. مزيان، الله يعاونك. واحد ديال سيدي بنور. واو مزيان. خدام بخير. الحمد لله. انا عندي جوج بنيات اخويا. مرحبا مرحبا، عندي واحد خدام. الشهر. اخويا خدام خدام. انا خدام خدام، خدمتي الحمد لله. انا كنخدم في الالومنيوم، عندي l'atelier ديال الالومنيوم. لا، عندك l'atelier؟ عندي l'atelier ديال الالومنيوم. المهم كاينه الدار، كاين المسائل كلها مضبوطه. انا الدار في العروبيه. المهم كاينه الدار. انا الدار ولكن في العروبيه، المهم دار بوحدي بوحدي. الحمد لله، دارك، المهم دارك. اش بالك اختي؟ غير شوف، انا ما طالعاش هنا باش نتفلى، انا ما طالعاش هنا باش نتفلى وما طالعاش باش نضحك، انا جاية. انا راه ما كنتفلاش، انا راه دابا بالمعقول، انا راه عندي نيشان. مزيان. خويا. مرحبا، مازال الله هي اللي كاين. انا دابا راني طالع من ال compte ديال خويا. مزيان. قول لي اخويا. نعم اخويا. واش السيدة بغيتيها بالمعقول ولا باغي تفلى؟ قول، هضر معنا نيشان. والله يا زلمه، وحنا من الصباح حنا مصدعين. اسمعني اسمعني. اسمعني الشريف، اسمعني نقول لك واحد الهضرة. انا عندي جوج بنيات، ملي تنقول جوج بنيات عندي جوج مسؤوليات، يعني انا يعني انت اللي غتكفل لي بناتي في الوريقات في كل شيء، فهمتيني؟ انا ما غنوضش نخدم. ان شاء الله. يعني عاوتاني كذلك انا بنتك غنديرها في عيني، غنحطها بحال بناتي، وهذا الشيء اللي كاين. بالنسبة ما غاديش نفرق بيناتهم. لا، ما قلتلكش الوريقه، انا قلت لك غتكفل بيها غير لا لا، انا ما قلتلكش الوراق، انا بناتي بجوجهم عندهم الوراق، اليوم غتكفل بيهم. المعيشه. لا. وراه في المطاحن اللي يطيحوا. هذا الشيء اللي كاين. عملنا غادي نجرو. المهم انا ولد الناس، هذا الشيء اللي كاين، داك الشيء اللي كاين انا قلته لك. صافي يا سيدي، كون هاني يا سيدي، كون هاني يا لاله. المهم دير المتابعة هنايا وراه نهضروا من بعد. يلا الله يعاونكم. صافي الصفقي. الله يسهل عليكم. تحياتي الصفقي. شكرا ابقي. هاد السيدة هادي اللي كيقول لي عاونه عاونه، اللي بغى يتعاون معاها بشي هادية عاونه. السيدة عندها جوج ديال البنيات وكتخدم سربايه، اللي بغى يصيفط لها شي هديه ها هي الشاشة ديالها، ها هي اللي بغى يعاونها بشي دعم ها هي حسابها هو هذا. السيدة عندها جوج ديال البنيات خدامه سربايه، وهذه العواشر، اللي بغى يدير معاها شي هديه من عنده الله يتقبل منكم جميعا. ها هي الشاشة ديالها عاونوها. يلا اللي بغى يعطيها شي هديه يعطيها شي هديه، تعاونوا معاها. دابا اختي اكرام، دابا انت ما خدامه ما والو، يعني شكون اللي كيصرف دوك الوليدات؟ انا. خدامه سربايه، خدامه سربايه. خدامه وكاريه. خدامه وكاريه. الدكتور شكرا. كاريه بشحال كاريه؟ كاريه ب 13000 ريال. وشحال كتخلصي في الخدمة؟ 100 درهم في النهار. 100 درهم في النهار، الله يسهل. حساب المربيه كتشد ليا البنيات وكنخلص المربيه والماكله. المهم ها هو الحساب ديالها، اللي يقدر يصيفط لها شي هديه يصيفطها ليها، وان شاء الله باذن الله تنديروا ان شاء الله شي لقاء ونطلعك ان شاء الله ونتعاونوا معك اكثر واكثر باذن الله. صافي؟ ان شاء الله. شكرا. مرحبا بك اختي، يلا تحياتي لك اختي. يلا خويا شكرا، اسمح لي بزاف. واخويا تكون في شكل، تكون مزيانه وراك عارف، فهمتي؟ بنادم اللي كدوز عليه بنادم مرة واحدة ما كدوش. وانت في شكل؟ ما عرفتش في شكل كيف دايرة عنده في شكل. السلام عليكم. واش بقي بخير ولا؟ لاباس عليك؟ انياك شي مزيان. واش انت اللي صيفطتي لي هاد ال cadeau هاد التفرقيعه؟ اي مرحبا، تسنى كل خير خويا. الله يحفظك، الله يكبر بك، شكرا بزاف. بخير؟ ça va شي مزيان، وليداتك شي بخير؟ الله يحفظك اخويا، الله يكبر بك، انت بخير هاني؟ الله يكبر بك، والله الا شحال هادي وانا نتابعك وبغيت نطلع معاك. شرف ليا خويا، شرف ليا. فين ساكن اخويا؟ الله يكبر بك خويا، فرنسا. فرنسا، سماك الله؟ اسامة. اسامة، شحال في عمرك؟ خويا 35. 35 عام. فين ساكن في الاصل ديالك في المغرب منين؟ خويا قنيطري. قنيطري، متشرفين. ايه خويا. وما عمرك ما تزوجتي؟ لا، فايت مزوج، عندي وليدات. شحال عندك الولاد؟ عندي جوج. الله يبارك. الله يحفظك. حاليا باقي مزوج ولا طلقتي ولا ما لا مطلق خويا، مطلق خويا، كون ما كنتش مطلق ما نطلعش. لا، حيت كاين اللي بغى يزيد. لا لا ويلي، لا لا لا، تيقلب. نعم. قول لي تكافينا تا مع وحده. هاد السيدة بغيتي هادشي اللي بغيتيها؟ خويا داكشي اللي بان ليا، بانت ليا شحال عمرك انت قلتي؟ 30. خويا 35. هضر معاه، قول له السلام عليكم، هضر معاه. السلام عليكم اختي، لاباس بخير؟ كلشي مزيان؟ لا خطيك، اش اخبارك؟ مزيان؟ الحمد لله بنتي. بخير. هي كتهضري مزيان، ça va والله الا بخير، الله يكبر بك، الله يحفظك. منين في البلاد؟ كازاوية الأصل. مرحبا اختي، اصل كازاوية. وفين oui. فين مستقرة؟ في كازا. في كازا. خدامة، كتقراي، شنو كديري؟ حاليا ما خداماش، يلاه خرجت من الخدمة. هو مزيان. وعندها الله يسخرها فقيه. قول له شنو الشروط ديالك، شنو هذا؟ واخويا راه سمعت قبيلة قالت لك معمرها فايته تزوجات و tout ça، هذاك الشيء اللي راه سمعت كلشي. شنو الشروط ديالك نتايا؟ واخويا تكون في شكل، تكون مزيانه وراك عارف، فهمتي، بنادم اللي كدوز عليه بنادم مرة واحدة، ما كدوزش عليه ديما. واجي نقول لك، وانت في شكل؟ واخويا انا في شكل اخويا، نكذب عليك، انا راه جبناها من المغرب، جبناها من المغرب اخويا وما صدقتش. ياك؟ هو نكذب عليك الفقيه، انا نقول لك la vérité. لا حول ولا قوة الا بالله. راك عارف اخويا الفقيه، راك عارف راه c'est pas المرة الاولى، راك عارف، فهمتي. دابا انت السيدة ارتحيتي ليها؟ داكشي بانت لي في شكل، ظريفه، كتهضر مزيان، كتعرف تهضر وكل شيء والزين، ما عنديش مشكل، فهمتي. هي تبارك الله عليها في السرا وكل شيء، ما نعاودش. يخليك، شكرا. وانت في شكل؟ ما عرفتش في شكل كيف دايرة عنده في شكل. لا في شكل زعما، كي دايرة في شكل، شرح عليا. شرح لي الشكل اللي. اخويا بان لي في شكل زعما كاين في شكل ديال، راك عارف، بان لي في شكل زعما كاين ظريفة وكذا، فهمتي. بغيت زعما في شكل شي وحده voilà، شي وحده في شكل زعما، شي وحده في ظريفة زعما. داك الوقت voilà، داك الشيء غادي، فهمتي، داك الشيء بعقلو تي فهمتي، داكشي اللي كاين. شنو الخدمة ديالك؟ شي عندي شركه، عندي شركة ديالي هنا في فرنسا. شركة ديالاش؟ خويا ديال les bâtiments. مزيان. الله يكبر بك، الله يحفظك. عندي bâtiment ولا شنو تتبني ولا؟ كندير كلشي، كندير les charpentes، البني، tout، فهمتيني، plaquiste، tout، كلشي، ندخل على les chantiers. يعني tâcheron ياك، بحال هكذا؟ voilà، بحال هكاك، تقول لي بالمغرب بحال هكاك. هذا tâcheron، ولكن tâcheron في شكل. tâcheron stylé، الله يحفظك اودي. حيت tâcheron ات فيهم وفيهم. الله يكبر بك خويا، الله يحفظك. moderne. moderne. tâcheron moderne. الله يحفظك اودي، صوت طالع اخويا. الاغلبية قالوا لي هاد الناس بغيناهم يتزوجوا، الاغلبيه. ياك اخويا، مرحبا. الاغلبية قالوا لي هاد الناس بغيناهم يتزوجوا. السي 4000 واحد تبارك الله، و1900 باكيه، هذوك ديما باكن، هذوك اللي ضاحكين ديما ضاحكين. ايوا سيدي، شوف، درتي لها abonner؟ لا مازال اخويا. انا دير ليها abonner، ديري لي تاتي abonner وتسامعوا، والله يسهل عليكم. الله يكبر بك الفخير، شكرا. الله يعاونك اخويا، تحياتي. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك. ياك، عاودي لي شنو وقع لك الصقع؟ صبحت كنتوجع. مالك؟ كنت مريض والوجع. الوجع ديالاش؟ انت عارف السي الفقيه. السلام عليكم السي الفقيه. السلام عليكم السي الفقيه، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ عاد ناقشه ولا؟ ها عاد ناقشه. ما ديك الحنة؟ ها وانت. مزيان، اسماك الله. اكرام. اكرام، شحال في عمرك؟ 21. اكرام 21 عام، فين ساكنة؟ مكناس. اكرام 21 عام، ساكنة في مكناس. اكرام 21 عام ساكنة في مكناس. اش كديري في مكناس؟ خدامه. فاش؟ خدامه خياطة. كتخيطي؟ اش كتخيطي؟ نخيط كلشي، الجلالب، القلوب، كلشي، لعل وعسى. وقولي ياك ما كتديري شي مصيبة كحلة في امك، شي بليه؟ استغفر الله. جاوبيني. ما كندير حتى حاجة، وبين هاد الكماره كدير شي حاجة؟ دابا انا سولتك وانت قولي. ما كنديرش، ما كنديرش. هذا الراجل بغى تزوجي بشحال بغيتي يكون في عمره؟ من 28 ل 30، ويكون كيصلي. ها؟ يكون الصلاة والدين والعبادة، يكون في حالك. وانت كتصلي؟ الحمد لله. اش صليتي اليوم؟ صليت العصر والفجر والظهر وكلشي. والصبح فين هو؟ الصبح خليناه دابا العشاء. الصبح ما نمتيش ليه؟ ايوا الخدمة كنفيقوا الحمد لله. اليوم ما مشيتش للخدمة، كنت مريضه قسما بالله. ياك عاودي لي اش وقع لك الصقع؟ صبحت كنتوجع. مالك؟ كنت مريض والوجع. الوجع ديالاش؟ وانت عارف السي الفقيه. انا ما عندي ما عارف. دابا انت كتزوج هذا العالم كامل وما عارفش. هو بحال داك الشيء. استغفر الله. قولي لي هذا الراجل بغيت تزوجي بشحال بغيتي يكون في عمره؟ قلت لك من 28 ل 30. من 28 عام 30. 30 عام. واخ من 28 عام 30 عام. شكون اللي بغى تتزوج بهذا الصقعه هذه الاكرام؟ عندها 24 عام، خياطة، ما عندي ما نقول. 21 الحاج، 21 كبرتيني. 21 عام، 21 عام. اللي بغى يتزوج بها يكتب لي انا. نشوفوا هاد الناس هادو. بسم الله. نشوفوا هاد السيد هذا قال لي انا. طلع اخويا. نشوفوا هاد الزهر عندك كي داير. حاجة. السلام عليكم. هضر اصاحبي، دير كاميرا صاحبي، دير كاميرا. طيب. السلام عليكم. نعم. مسكين ليلى. مرحبا. ايفا. بالله عليك توقف معانا. بالله عليك. هذا هو زهري وميموني. والله عمل فقيه، والله بتابعك من زمان. انا واخوي عايشين يعني مع بعض، انا واخوي وامي لحالنا. بس عمي. بالله عليك. هاي حالة اخوي. ناقصه اشياء، كرسي كهرباء واسنان وهاي وليه سنة وضع عمره. اختي اسمحي لينا اختي، الله يرحمه لينا. خويا اسمعني. مرحبا. انا درت لك متابعه، انا درت لك متابعه. من نساليو نتواصل معاك وصيفط لي المسائل ديالو، ديك الساعة نهضروا ان شاء الله، وديك الساعة نقدروا نطلعوك. اقسم بالله العظيم اقسم بالله العظيم انه ناقص عمل. طلع شوف حالته كيف رجليه. اخويا انا تكون عرفتك انت، انا باش عرفتك انت اخوه، باش عرفتك انت يا اخوه، باش انا عرفتك انا اخوه. بس انا واخوي وامي قاعدين عايشين لحالنا. باش عرفتك انت اخوه، باش عرفتك انت اخوه، باش عرفتك انت اخوه. ايه انا امه، هي امه، انا موجودة. انا وامي بس، احنا ثلاث عايشين لحالنا واقسم بالله العظيم. انا امه وهذا اخوه، وفي كمان ابني هذا المريض مسلم. انا ناقصني عملية بسمه شفه ارنبيه. اللي بغى يدعموا الاخوان يدعموا، يلا. سعيد يطلع معك لايف. الله يسعدك يا اخوي انك تجبر. اقسم بالله حلم والله العظيم. ايش عنده؟ ايش عنده؟ شوف كم مرة نزلنا. ايش عنده؟ ايش عنده؟ عنده شلل. هذا من ذي الاحتياجات الخاصة، عنده رجليه ما بيمشي، اسنانه يا حرام يعني بدهم تصليح، بده كرسي كهرباء، يعني الولد والله بحاجة قسما بالله العظيم. حاولنا والله العظيم قديش نطلع معه، وعندي ابني هذا اللي بيحكي معك برضه كمان شفه ارنبيه. يعني والله لو افرجيك اياه اني قسما بالله اتحاسب عليه الحكي انه كمان بده عمليه. فين ساكنين؟ فين ساكنين؟ احنا ساكنين بمنطقه بفلسطين. انتم فلسطين؟ مقيمين بالاردن. مقيمين بالاردن في احنا فلسطينيه. فين ساكنين؟ فين بس احنا ساكنين؟ مقيمين في الاردن. هسه ساكنين بالزرقاء، بالصيفي، منطقه اسمها رصيفي بالزرقاء. ايوا تعاونوا معاهم الاخوان، تعاونوا مع هذا السيد من ذوي الاحتياجات الخاصه، تعاونوا معاه. الله يرضى عليك. دابا الهدف شنو هو؟ شنو الهدف من المعاونه؟ اش بغى يشري؟ بغى ياخذ كرسي متحرك. بده يشتري والله كرسي متحرك، كثير وعدوه والله ولا واحد اوفى، كل حلمه الولد كرسي متحرك. واسنانه والله لو تشوف اسنانه الولد ما بيعرف ياكل، ما باكل، ما باكل من اسنانه، ما عنده اسنان والله العظيم يعني. تعاونوا مع الاخوه الله يجازيكم بخير، اللي يقدر يدير لي واحد الهديه يديروا لي. دابا بغينا نديروا لي واحد كرسي قسما متحرك. بالله انه دعينا ربنا، والله دعينا ربنا انه تطلع معه. ولو تشوف انا قديش بنزل لك على بعمل لك اشاره من صفحه سلوم، والله بحكي يا رب يا رب حلمه يطلع معك. يلا يلا حبيبي الله يشافيك، الله يشافيك، الله يعافيك يا رب، يجبر الله يسعدك يا رب، يا رب يا رب، الله يسعدك ويجبر خاطرك. أبا بيك حبابي، الله يسعدك. أمي أما حبيبي، الله يسعدك ويجبر خاطرك يا رب. والله انك انت فعلا يعني الحلم اللي كنا نحلم انه يطلع معك ربنا استجاب لنا، لانه عنياتنا انما عنياتكم ترزقون. أبا حبابي الاخوان الله يجازيكم بخير، تعاونوا معاه كاملين كاملين، تعاونوا مع هذا الوليد. هما فلسطينيين اصلا، عندهم هاد فلسطينيين اصلا، احنا فلسطينيين. تعاونوا معاه، الله يكبر بكم، الله يجازيكم بخير. هاد العواشر يعني ما تبخلوش عليهم، ما تبخلوش عليهم. بغينا نشريو لهم الكرسي متحرك. شكرا زينه. الله قولي اقتراح هو الاول. وزوجني بعدا. لا تتقولي الاقتراح. بغيت غير نقول لك المهم الاقتراح، بغيت غير نقول لك الا ان شاء الله اليوم وكتاب وجوج شي وحده وشي واحد، بغيت نقول لك باللي نقدر ندير لهم الماكياج والمشطه على حسابي، انت غتبدا الخير وانا بغيت نكملو معاك. اشهار غير بالفنانه طابور. لا والله ما اشهار، حشومه تقول بحال هكا. لا لا، وانا من ديما متبعاك وكنكتب لك les commentaires، ودابا ندير اشهار لراسي. والله الا صيدتيني بالله اشهار درتي طابور صح. دابا تزوجني ولا تخليني بايره. والله ما باغا تزوجي انت بك الاشهار صافي، والله ما بغيتش نتزوج. بغيت ندير هذا الخير، الخير عندي اهم من الزواج. كنديرو ديما قولي بلا oui ديما، واخا تكون في اي مدينه في اي حاجه، انت تبدا الخير وانا بغيت ندير ايدي معاك الا قبلتي عليا. انا بعدا انا عارفك انت فران وقد بحومه، انت بغيتي غير الاشهار. لا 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 ويلي ادخل انا معاك. على اي حال حنا ماشي مشكل، انت هي باغا الاشهار ياك، وانا راني معاك. اي واحد اي وحده بغات، اي وحده ان شاء الله باغا الميك اب وباغا داك التخربيق ديال العيالات تدخل عندنا. صيدتيني ها؟ لا والله ما صيدتك. عطيني وجهك. مزوجه غير طلعت بغيت تلعب جوله. ها؟ بغيت تلعب جوله. تلعبي جوله؟ امتى؟ مني تسالي، انا ديما كنصيفط لك. اشحال مره دعمتك، ولكن ديما كنصيفط لك ملي كنكون فاتحه ما كتطلعنيش، ودابا كتبت انا وهو يطلعوني. ما كيطلع حد، انا اللي كنطلع. دابا كتبت انا وانتم تطلعوني. شكون هادو؟ انا اللي كاين، ما كاين حتى واحد. علاش فينا مرة كانوا بزاف؟ راني اللي كنطلع دابا. والله؟ اي. ايوا صافي، عقل عليا الحاج. الحاج؟ وانت ما مزوجاش؟ لا لا مزوجه. عندك شي ولاد؟ لا مازال، يلا تزوجت اصلا، يلا دابا شي 4 شهور تقريبا. وقلتي لي دعمتيني، فين عمرك دعمتيني؟ الله يهديك. الله ينعل الشيطان الحرامي. كنبان؟ اختي سيري لبسي شي حاجه، لبسي شي جلابه ولا شي مصيبه كحله. اعطيني دقيقه. سيري سيري دير هذاك النونوس تما، chargeur ديال الشينوا غادي تشعل فيها العافيه تما مصيبه. حرام عليك الصدقه. دقيقه. واخيرا غتزوج الطفل ياك. ها يا راس الفقيه مسجله. اجي بغيت نسولك. راس الفقيه. هذيك بريكه اللي كاينه وراك اش كديري بها؟ امي اللي كنت كنبخر والله الفقيه اقسم بالله. اش كتبخري؟ كنت تلقى غير العود. غنشوف هذا العود. اقسم بالله صبر دقيقة. جيبي نشوفو. هاتينا الفقيه ها مجيمه كنكذبش. اش هذاك التيبيخه ولا اش داكشي؟ هذا مجيمر كنت كنطلق العود هي على ود الريحة في البيت والسلام والله. اش من ريحه كانت؟ وبعد الفقيه علاش كتحكر؟ والله الا كنت كنبخر. شنو بخور حرام؟ دايرة حيدي الفلتر بعد الله يرحم والديك حيدي. والله ما دايرة الفلتر الفقيه. ها اسمك الله. اسمي فاطمة. فاطمة فين ساكنة؟ انايا ساكنة في طنجه. فاطمة ساكنة في طنجه. شحال في عمرك؟ ايوا. شحال في عمرك؟ 23 عام. انت عندك 23؟ اقسم بالله الحاج بغيتي نوريك حتى البطاقة ديالي. انا مازال ما حجيت، ما تقوليش الحاج. 23 عام ما بايناش عليك 23 عام. غير انا دبدوبه والسلام. دبدوبه اي صافي ندوزوها دبدوبه 23. ايوا. اش كديري يا فاطمة في حياتك؟ كنت خدامه responsable في واحد المحل دبي عشرة. دابا اش كديري؟ دابا جالسة في الدار ان شاء الله خرجت. كتبخري. كنطلب الراجل باغا نتزوج. دابا كتبخري. كنبخر باش ندبر على الراجل باغا نتزوج الحاج شنو نعمل؟ مزيان مزيان. و فاطمة 23 عام في طنجه. كنا حطيتي تليفونك شي علقتيه في شي علاقة ولا شي حاجة تبقاي تطلع بينا هكا هكا. عرفتي علاش الحاج؟ حيت غيدي سرجه. هكاك واخا ما تبقايش تلعبي بيه وصافي. لا ما لعبتش. كاينه شي كيف ما كدير شي مصيبة كحلة. شوف انا اجيني نيشان. يا ودي يلاه يا ودي الحاج ما كدير حتى شي مصيبة. ما طلعش القلق ولا الراس. الا كتكمي كدير شي شيشة شي مصيبة كحلة شي كتشربي شي معيا قوليها. لا الحاج ما كان ماشي داكشي مرة. الله يا ودي حشومه مرة زعما مفضيه فيها. لا ما تخافش الحمد لله. وكي دايرة معسله شوية؟ ودي الفقيه ما نكذبش عليك ما كنصلي شي ونكذبوا. نطيحو نكذبوا قولي لي. لا والو حشومه ما نكذبوش. كون هيك انا الا لعبت والله الله ما نكذبش. مزيان الله يلا يحييك على هذه الصراحة ديالك ما شاء الله عليك. وقولي لي فاطمة 23 عام عمرك زعما ما بغيتي ما هم بغاوك ما تخطبتي؟ تعرف الحاج ديال الفقيه كيبغيوك غير ديك البغيان ديال الزنايق وتخوط وقهاوي وهادشي اللي كيبغيو. كيبغيوش الزواج. داك البغيان ديال الايس كريم ديال لاضو. وقولي لي ودابا انت حاليا واش انت صافي قررتي انك بغا تزوجي ولا غطلعتي تفوجي وصافي؟ لا والله الحاج الا بغا زعما السي الفقيه الا باغا الصراحة نتزوج والله. وشحال بغيتي يكون في عمره؟ صراحة الله انايا ما كرهتش يكون عنده هكا ديك مثلا المهم maximum ما يفوتش 45 عام. 45 انت عندك 23 بغيتي ب 45 عام، شنو بغيتي ديري فيه؟ ايوا هكا بغيت يكون كبير بعقل زعما فهمتي. ما قلتي 30 ما قلتي 35 ما قلتي 38 ما قلتي 49 ما 42 45 عام. قلت لك زعما ال maximum ما يفوتاش. يعني من دابا اصلا انايا يعني منين تقريبا منين يبدا العمر؟ اسمع الحاجة باش تفهم، حيت دابا ضروري واحد انا عندي 23 عام ما يمكنش واحد يتزوج بيا عمره 22. ما تبقايش تقول لي هاد كلمة الحاج انا مازال ماشي حاج. OK سي الفقيه اسمح لي. الله يرحم والديك. نهار نمشي نحج حتى انا. عرفتي داك الحج ديال collaboration ولا جديد؟ الحج collaboration نهار حتى انا نمشيو نديرو الحج حتى حنا نقولوا لنا الحج يلاه. قلت لك زعما عارفه ما يكونش شي واحد في عمره 22 عام اصلا، ضروري يكون واحد من فوق 30 هكا الفوق. يعني من 30 ل 45. والمواصفات ديال هذا الراجل هذا الله يحسن ليه العوان معاك، كيفاش بغيتي يكون خدام ويكون ولد الناس هكا وماشي مشكل. المهم اي حاجة. ياك ما ديري شي تجميل ولا شي مصيبة كحل انت هنا؟ لا ما عملناش التجميل لا. ها يا رب قولي انا ما عملناش الفلتر. والله الحاج ما عمل الفقيه ما عمل الله. ها انت شوف شفايفي كيفاش بويض. هكا بعدي حجر كيسدوك ليش من شفايفي ولا مصيبة كحلة. انا قلت لك شي فاهم واش ياك ما داير شي فلتر ولا شي مصيبة كحلة. صافي صافي. واخا معنا فاطمة عندها 23 عام ساكنة في طنجه. انت شمالية نيت اصلك؟ تقريبا. كيفاش تقريبا؟ شمالية ماشي شمالية انا كنعرفاني ها ولا ها؟ لا شنو اللي كيتبع الوالد ديالك ولا يماك؟ شنو نتبع؟ تبعي راسك. شكون تبع؟ شكون اللي كنتبعو؟ وكنسقسيك زعما حيت الوالد ديالي شمالي ويما ديالي شلحه، شنو؟ وانت ما عارفاش هاد القضية، الاصل من كنتبعوا حنا ما عارفاش. وانا قلت لك انت دابا شتي. الكنية ديال انت عندك، الكنية ديال ماماك؟ ديال الوالد ديالي. ايوا صافي، يعني راه ديال الوالد ديالك. ايوا صافي، راه هي هذيك. ايوا والله الحاج الا بغيت صراحة نتزوج ونعمل عقلي هيدا، وما كرهتش نولد الوليدات حتى انا، والله الحاج ما كنكذب عليك ولا كنكذب. انا قلنا لك ماشي حاجة. سي الفقيه، والله ما كنكذب عليك، انا نحلف لك بالحلف كاع. فاطمة 23 عام، ساكنة في طنجه، بغات شي راجل من 30 ل 45 عام، يكون انسان خدام، قايم بالراس ديالو، وانسان اللي غادي يقدر يسير هاد الشمهروشه هذه يا ربي. زعما انت زعما غادي يعاني معاك شوية، نقولها لي من دابا، يعني باش تكونوا عارفينها، غتقاسيو معاها شوية، ولكن زعما الا كنتي باغيها راه غتقاسي معاها هاد النوع هذا. والله السي الفقيه انا عرفت انا عمر ليا الدار ظريفة وحنينه وما فيهاش المشاكل. شوف واخا كنبان هيدا، والله انا داخله سوق راسي مرة اقسم. مرة كاع. ايوا والله جيب، والله الحاج بغيت نتزوج وندخل سوق راسي، عرفتي ما نقولكش. واخا، شكون اللي مهتم بفاطمة اللي عندها 23 عام ساكنة في طنجه؟ يكتب لي انا نطلعو. شكون اللي مهتم بفاطمة اللي عندها 23 عام وساكنه في طنجه وبغى يتزوج بها على سنة الله ورسوله؟ يكتب لي انا. يلا نشوف هاد كي كتقرنص التعليقات. شوف كنقول انا ما تشوفش التعليقات ولا كتشوف فيهم. ها انت كي كتقرنص، كنشوف فيهم التليفون الاخر كتقرنص فيهم. انا لا هنا هينا هينا. ما ديش شو، انا ما كنديش عليهم، والله ما كندير عليهم الحاج. لا خويا عبدين. لا سي فقيه، لاباس؟ لا سي عبدين بخير، لاباس عليك. واش سميه عبدين ولا غنسمي ولا الدلال؟ لا هو سميتي هادي. لا هو سميتك عبد الله ولا عطينا السمية كاملة. عبد الله سي فقيه. عبد الله، متشرفين سي عبد الله، بخير لاباس عليك؟ الله يحفظك سي فقيه. اخر الكاميرا ديالك. هيا بعد. انت واقيلا بالي شلح واقيلا. لا انا مراكشي. الله كي داير العماس. الله يحفظك سيدي. بلاتي مع منين انت مراكشي، انا شوف بلاتي منين انت مراكشي انا انت شوف والله الا جاتني من مراكش بالله. ها هي من جامعتنا المعلم هكا. ها انا على هذيك الوزه. انا العماس. والله الا انت ديال مراكش، ولكن الطربوش الاحمر لا يعلى عليه. زيد اسيدي هادي لنا الكاميرا، اش تبغى تصنعها ولا شنو؟ هي قبيلة. هذا مشى الفقه. لماذا نحن هنا؟ وقيله. لماذا نحن هنا؟ سؤال صعب. الفقه مشى لي. سيري سير الله يسهل عليك، سير الله يسهل عليك، سير. يلا نطلعوا شي نداء اخر. بسم الله على بركة الله. كيفتينا الفقيه لاباس بخير؟ كيفتينا لاباس؟ الحمد لله، انتينا مزيان، اش كتعاود؟ يخليك لي. نهار كبير هذا والله العظيم. دير العيلة. الله يحفظك وينجيك السي الفقيه. الله يحجبك. لاباس الحمد لله. الله ينورك، شكرا. دابا نتوما سبحان الله واخا كتبغيو تهضروا بالتليفون. واش فايت طلعتي معايا ولا؟ لا اول مرة صراحة، اول مرة. دائما انا كنتفرج فيك صراحة، يوميا كنتفرج فيك، كيعجبني ال live ديالك بزاف صراحة، ولكن عمري ما طلعت. انا كنحماق على الناس ديال الشمال بزاف. مرحبا بك الا جيتي للشمال، على الراس والعين السي الفقيه، مرحبا والف مرحبا. فين انتينا في الشمال؟ انا في تطوان، انا تطوانيه. تطوانيه، انتم كتقولوا 20 ولا 20؟ كنقولوا 20. 20 يخلي لي 20، 20 ما عندنا ما نديرو كاع. هادي الكاميرا بنتي. لا والو ما نقدرش نعمل دابا الكاميرا السي الفقيه. هاكاك يلاه هبطي بكرامتك الله يسر لك. وعلاش نهبط السي الفقيه الله يهديك؟ نعم الشيطان. والله الا كتفرجي فيا راه البرنامج ديالي كنطلع بالناس بالكاميرا باش تنحيدو غير الدهشة بعدا. دابا انا عاد طلعت باقا حشمانه. هو حشمانه سيري تا تولفي شوية، تحيدي الحشمة وتبقايش حشمانه، فهمتي ياك؟ وان شاء الله وجي طلعي معايا على الراس والعين. دابا كنطلعوا عين اللي ما حشماناش. ما جبرت ما نقول لك السي الفقيه والله. يخلي لي العائلة ديال الدنيا. مرحبا. تحياتي لك. مرحبا بك السي الفقيه. الله يحفظك الله يحفظك الله يكبر بك. الله المهم غتزوجني. الله ينور. كنزوجك واش انا عرفتك جن ولا انس ولا نزوجك باينة وجهك نعرفك شكون، منين انت، منين جاية، اش من قارة، اش من كوكب. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم بمثلها. الكدير لاباس الفقيه، الله يوفقك ويسهل لك الامور ويعاونك. يا ربي امين. دير اخو الكاميرا ديالك. واخا ماشي مشكل، دابا نقلب عليهم بس. كتسمعني؟ هزها هزها الفوق، هزها هزها الفوق. دابا مزبوط. الله مزيانه دابا. امسح الكاميرا، الكاميرا. تسمعني؟ كتشوف؟ امسح الكاميرا، الكاميرا امسحها، امسحها. طيب بلاتي. مسحتيها؟ اسمع الله يجازيك خير، تسمعني دابا وكتشوفني؟ جيد. وكتسمع الهضرة ديالي؟ ما شاء الله، تهضر مع المغربية. انا خدام في الحمد لله الصويره، ولاقي رزقنا في البلاد ديالكم، والحمد لله بخير وعلى خير. الله يبارك. باغي تتزوج ان شاء الله؟ والله الحمد لله انا باغي نتزوج، ماشي مشكل، لكن شي مشكل اخر. يعني اسمح لي انا اهضر معاك، يعني انت تعرف الاصول وتعرف الامور. دابا الفقيه انا باغيك، يعني صعب كنا نوصل لك، لكن دابا الحمد لله وصلنا ليك. يعني اللي باغي بنت الناس وما غادي يعني يلاقيها شي في واحد يعني. انت غتعطيني درس ديال الجمعة؟ سير الله يسهل لك، سير سير كلك سريديلات في الصويره، فهمتي؟ ملي تاكل السرديل شرب لك شي كويس داتاي قاصح مزيان مشعر، فهمتي ولا لا؟ فهمتي ولا لا؟ وحل لك ديك المحل وخدم على راسك. سير اصاحبي، راه حنا تزادينا قبل. سير سير، تتبغي تمشي وسير، سير الله يرضي عليك. انت بغيتي تلبسيني بالمقلوب ولا؟ حنا هنا كنزوجوا، حنا ما كنديروش خطبه الجمعة، حنا هنا كنزوجوا. باغا تزوج اعطينا معلومات كي تزوج من كثرة ديال التفلسف والله يتقبل. مزيان تبارك الله، هكاك زيد زيد دار مع زاد. ياك حنا غنساليو حنا دابا معاك. يا نمشيو ناخذ شي نداء اخر، نمشيو ناخذ شي نداء اخر، نمشيو ناخذ شي نداء اخر. طلع اخويا. السلام عليكم. السلام عليكم خويا. السلام عليكم. démarrer démarrer démarrer، حيد لي من تما، ما عندكش ال réseau، ما عندكش ال réseau. احلى تسمعني سي دابا؟ منور منور. لا هوك هوك هوك. الله يحفظك، ما كاينش ال réseau شوية، هذاك الشيء علاش تبدلت. هاكا ودخل الدار، دخل. بخير، كتسمعني؟ ادخل الدار. انا داخل اخويا. يلا ادخل الدار وريح. انتم او دير الويفي، الويفي دير الويفي. دير الويفي في الدار وريح، وهذا باش حنا نهضروا معاك. مرحبا، نقدر نهضر معاك من la voiture فقيه؟ شرا شوية ال réseau شوية، نقدر نهضر معاك من ال voiture؟ فين هي الدار؟ شوية ال réseau كيهرب، داكشي علاش. صافي خليك هكا مزيان، هكا شوية مزيان. ال réseau قليل. خليك هكا، خليك هكا. ها؟ خليك هكا صافي، وقف وقف. كي داير بخير؟ لاباس الحمد لله، الله يحفظك. باغا تزوج؟ ايه ان شاء الله، الا كان كتاب علاش لا. اسمك الله؟ سليمان، سليمان 30 سنة، عايش في فرنسا. سليمان 30 سنة، ساكن في فرنسا. oui. سليمان 30 عام ساكن في فرنسا، عندك الاوراق ولا شي؟ استغفر الله يا خويا، الله يرحم والديك. والله العظيم عندك صداع بزاف، والله العظيم بالله، والله الا ودني تادات بالله. لا اسمح لي، وتكون جالس في الدار وهذا وراه قلنا لك سير للدار، زعما ما عندك صداع بزاف. اسمح لي، اسمح لي، الله يرحم والديك، اسمح لي بزاف بزاف بزاف، ولكن راه لا اله الا الله محمد رسول الله. حنا ما كاين صداع عندك بزاف اخويا، كنا غير زعما شوية ماشي مشكل، كاين عندك صداع بلا قياس. السلام عليكم. السلام عليكم سي فقيه. السلام عليكم. سيدك الله يبلي حداك ودير الكاميرا وجلسي ريحي. كي داير السي فقيه، لاباس عليك؟ اقول لها جوج ديال الجمل ما قلتي فيهم حتى وحده اه ولا لا. هاي ضحكت. طيب بغيت نتزوج السد. اشوف هاد البنيات تاهما يطيروا بسلامتهم، هاي يطيروا يطيروا بسلامتهم بسلامتهم بسلامتهم، الله يحفظهم من والديهم مساكن تاهما باغيين يضحكوا باغيين صغارات مزيان مزيان سن يضحكوا، الله يسر لهم الله يسر لهم تاهما مساكن، الله يسر.